ليكي بوران، أنا مني ومنك بحمل درب طريقي وبرجع لبيت جوزي، ولا من شاف ولا من دري. لتكوني متضايقة من قعدتي ست مديحة؟ لا والله، لا والله ما هيك قصدي، بس أنا قصدي ترجعي لبيتك قبل ما يرجع جوزك ضرتك، لك مشان ما ينساكي ويطنشك. لا والله مالي راجعة لحتى يجي هو بذات نفسه يرجعني. حقك، من حقك تقولي هالحكي، بس مو من حقك تتركي جوزك قاعد لحاله، لك ما بيصير، ما بيصير. ولا تنسي إنه جوزك راح لعند خالك مشان يرجعك. شبكي؟ لك سعدو، خلص تعال عندي. يلا جيتا. شريف ابو عبدو. مور معلم. رضاي عليك يا سعدو، الشغيل بالوسطاني معجوق كتير، فوت شوفه، فوت. يلا براسي. شو خالي؟ بلاقيك لابسه ملايتك. خدني لعند جوزي خالي. شو عم تحكي انت خالي؟ شو عم تحكي؟ ايه ايه مثل ما عم اقول لك، خدني لعنده وهلا. بس جوزك بده ترباية. الا ما يتربى. ايه مثل ما بدي امشي. خاطرك مديحة. أمانة بوران ابقي زوريني. إن شاء الله. الله يهدي بالك يا بوران.